أقول بادئ لبدء، مسعد تفاحة الروح، مسعد تفاحة الروح في الأرض، تفاحة الروح في الأرض، وبوابة الحاملين لرمانها خيلاء السحاب، لرمانها خيلاء السحاب، ومشمشها زمزم الطامئين، ومسعد أم تقبل أبنائها كل صبح، ومسعد أم تقبل أبنائها كل صبح، تهيئ من دفئها زورقا للخيال، وتسأل عن سر أبنائها القائمين. وفي كل فجر أسائل مسعد ما السر فيه، وفي كل يوم أسائل مسعد ما السر فيه، وماذا وراء خيالك من أمنيات، وماذا وراء جبالك من أمنيات، وماذا وراء جمالك من أغنيات، وماذا يخبئ عمقك من أمنيات. أجابت أنا نفحة الروح، أجابت أنا نفحة الروح، ليمونة الشمس وموطن دفء تشكل في ذبذبات السنين، أنا شعلة، أنا شعلة من وبيض التراب، أنا شعلة من وبيض التراب ومن يقظة الهادمين. وحميضة في دمي، وحميضة في دمي، لوعة من حنين. مررت عليه صباحا، مررت عليه صباحا، سألته أين الذين أتوك وغنوا، أين الذين أتوك وغنوا، وأين التي غسلت صوفها في غفابك، وأين الذين أتوك.